بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم زد اللهم زد. بارك الله فيك. اللهم امين. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ما شاء الله ما شاء الله. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سبحان الله. يا أيها
وكان عند الله وجيها. اللهم زد فزد. الله الله. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. الله الله. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر الله الله. إنه كان ظلوما جهولا. سبحان الله سبحان. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. الله الله أكبر. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. إنه كان ظلوما جهولا.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. الله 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 أكبر الله أكبر. وكان الله غفورا رحيما. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. ما شاء الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله. اللهم زد فزد. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. صدق الله العظيم. جزاك الله جزاك الله.